السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم؟ إن شاء الله مبسوطين، الله يحميكم ويحمينا. رجعت لكم حلقة جديدة وسهلة ولطيفة وخفيفة. هي بدي أساوي رز بالشعرية وأحط لها لحمة معها وحباشاتها وناكلها مع لبن، وكله إن شاء الله سهل ولطيف ولذيذ وسريع. يلا بنبدأ على بركة الله. قول بسم الله الرحمن الرحيم. شو بنساوي هلا؟ بنحط معلقتين زيت زيتون أو نباتي ونحميه، نحط عليه نص كاسة شعرية. فهلا هدول بنقليهم. لها ريحة حلوة، هي الشعرية هلا وقت تتحمص. شايفين شلون طلع؟ نحط زيت هلا، نحمص اللوزات بعد هون مشان نحط زينة. وقت ما شقروا بنقيمهم. على نار وسط بنقلي اللحمة شقف صغيرة مثل ما شايفين، مو ناعمة كتير لكن شقف صغيرة. بنحط فلفل أبيض، بنحط شوي ملح. بدنا نساوي كاستين رز، بدنا نغسلهم نصولهم، يعني نقيم النشا تبعهم، بنحطهم بشوية مي لشي ربع ساعة. هلا بنحط رزات بنحركهم هيك، بنحمصهم شي دقيقتين. 4 كاسات بدنا مي، مجموع الكاسات 4. نقوي النار عليهم وتغلي من دون ملحة. بعدين بنوطي تحتهم ونغطيها. هذا الزعفران رشة بحطها على معلقتين أو 3 معالق مي مغلية، بعدين نخلطها مع الرزات. الرزات مصوا المية، نحط الشعريات ونخلطهم مع الرزات. نغطي عليه هون، نتركه 15 دقيقة تانية. نطفي عليه، بنسكه بعد ما نحط زعفران جواته ونخلطه ونحرك بالشوكة. ريحة كثير حلوة. نزينه بقدونس مفروم تازة وهدول لوزات محمصين. بنقدمه مع صحن لبن ومع فجل أو يلي بتحبوه انتو، مخلل أو شو ما بتحبوه انتو. وألف صحة وعافية، وإن شاء الله تجربوه بيتكم. تدعونا ولا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. اللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.